الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. സ്നേഹമുള്ള മോമിനികളെ മോമിനാത്തുകളെ, നമ്മുടെ സുബഹിൻ്റെ മുന്നേ നടക്കുന്ന മജ്ലിസ് തുടങ്ങുകയാണ്. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് എല്ലാവരും പങ്കുചേരണമെന്ന് അഭ്യർത്ഥിച്ചുകൊള്ളുന്നു. ഇലാ ഹദ്റത്ത് റൂഹ് നബിയിനാ വശഫീഉനാ മുസ്തഫ മുഹമ്മദിൻ സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ. അൽ-ഫാത്തിഹ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى حضرة الشاهد الأنبياء الله تعالى كلهم أجمعين نفعنا بهم بركاتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى حضرة خلفاء الراشدين عشرة المبشرين أمهات المؤمنين كلهم أجمعين نفعنا بهم بركاتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى حضرة ملك جبريل وميكائيل وإسرائيل وإسرافيل ومنكر ونكير ملائكة الله تعالى كلهم أجمعين نفعنا بهم بركاتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى حضرة أصحاب البدريين حديين أندقيين حنينين تبوكين كل صحابة كل شهادة كلهم أجمعين نفعنا بهم بركاتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى حضرة أولياء الله تعالى كلهم أجمعين نفعنا بهم بركاتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى حضرة أصحاب البدريين حديين أندقيين كل شهداء كل صحابة كلهم أجمعين نفعنا بهم بركاتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى حضرة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات نفعنا بهم بركاتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى حضرته അള്ളാഹുവേ, ഞങ്ങളുടെ ഉപ്പ ഉമ്മ വല്യപ്പ വല്യമ്മ സഹോദരി സഹോദരങ്ങൾ തുടങ്ങി പലരും കബറിലാണ്. അവർക്കൊക്കെ വേണ്ടി അൽ-ഫാത്തിഹ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله
الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليهم أنتم حريص عليكم رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم
إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أجرني من النار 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 اللهم لا تجعل في قلوبنا إلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتأخرين واجعلني من عبادك الصالحين اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتأخرين واجعلني من عبادك الصالحين اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتأخرين واجعلني من عبادك الصالحين اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتأخرين واجعلني من عبادك الصالحين اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتأخرين واجعلني من عبادك الصالحين اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتأخرين واجعلني من عبادك الصالحين اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتأخرين واجعلني من عبادك الصالحين اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتأخرين واجعلني من عبادك الصالحين اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتأخرين واجعلني من عبادك الصالحين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 أستغفر الله العظيم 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 الكريم الرحيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم يا حي يا قيوم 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 اللهم اجعلني من الذاكرين الله كثيرا الذاكرات ولا تجعلني من الغافلين والغافلات
الذين آمنوا تطمئن قلوبهم بذكر الله على بذكر الله تطمئن القلوب. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. اللهم قض حاجاتنا يا قاضي الحاجات. اللهم قض حاجاتنا يا قاضي الحاجات. اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض. اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض. اللهم حسن مرادنا يا محسن المرادات. اللهم حسن مرادنا يا محسن المرادات. اللهم دفع بلياتنا يا دافع البليات. اللهم أد ديوننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أبطل سحرنا يا رب العالمين. اللهم أصلحنا واهدنا يا ذا الجلال والإكرام. أنه فاعلم لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله. على النبي صلى الله حق لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله. على النبي صلى الله حق لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله. على النبي صلى الله حق لا إله إلا الله. الله الله نور الله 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 نور الله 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 نور الله നിന്റെ നൂറിൽ ഞങ്ങളെ ചേർക്കല്ലാ. الله الله نور الله നിന്റെ നൂറിൽ ഞങ്ങളെ ചേർക്കല്ലാ. الله الله نور الله നിന്റെ നൂറിൽ ഞങ്ങളെ ചേർക്കല്ലാ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما خلق وهاتف ما سبق وناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما خلق وهاتف ما سبق وناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله بقدره ومقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما خلق وهاته ما سبق وناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا غفار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا ذو الجلال والإكرام. الحمد لله رب العالمين آمين. أن يوافي نعم يكافي مجيدا. اللهم صل وسلم على رسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه سيدنا مولانا മുഹമ്മദ്. റഹീമായ അല്ലാഹ്, ഇങ്ങനെ ഇരുന്നു കൊണ്ട് ചൊല്ലാൻ, ഈ അദ്കാറുകൾ ചൊല്ലാൻ ഞങ്ങൾക്ക് ഭാഗ്യം നൽകിയവൻ നീയാണ് റബ്ബേ. തെറ്റുകളുണ്ടെങ്കിൽ പുറത്ത് മാപ്പാക്കിക്കൊണ്ട് നിന്റെ മക്കളെ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ, ഞങ്ങൾ ചൊല്ലിയതിന്റെ സ്വഭാവം ഞങ്ങളുടെ മുത്ത് റസൂലുള്ളാഹിന്റെ ഹദ്റത്തിലേക്ക് എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. അവിടുത്തെ നിറഞ്ഞ വസീല വളർത്തണേ അല്ലാഹ്. അവിടുന്ന് ഇഷ്ടപ്പെട്ട സിക്കീങ്ങൾ ഞങ്ങളെ ഉൾപ്പെടുത്തി തരണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ, നീ ഞങ്ങൾക്ക് എത്ര അനുഗ്രഹമായി തന്ന ദിക്റുകളാണ്, സ്വലാത്തുകളാണ്, അദ്കാറുകളാണ് അല്ലാഹ്. അതിനെ നീ ഞങ്ങളുടെ നാവ് കൊണ്ട് ചൊല്ലി അല്ലാഹ് ഞങ്ങളുടെ ഹൃദയത്തിലേക്ക് നീ ഏൽപ്പിക്കണേ അല്ലാഹ്. ഞങ്ങളുടെ ഹൃദയത്തിനെ നീ ശുദ്ധിയാക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ, ഞങ്ങളുടെ ഹൃദയത്തിനെ നീ ശുദ്ധിയാക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ, ഞങ്ങൾ ചൊല്ലിയതിൻ്റെ മെല്ലതവാവെല്ലാം അമ്പിയാ മുർസലീങ്ങളുടെ ഹദ്റാത്തിലേക്ക് എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. ഖുലഫായ റാസികൾ വസലത്തുൽ മുസ്ലിമീങ്ങൾ ഉമ്മത്തുൽ മുഅ്മിനീങ്ങളുടെ ഹദ്റാത്തിലേക്ക് എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹ്, നിന്റെ സഹാബത്ത് ശോതാക്കൾ ഭൂമിയിൽ എവിടേക്ക് അന്ത്യ വിശ്രമം കൊള്ളുന്നു അവരൊക്കെ ഹദ്റാത്തുകളിലേക്ക് എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. നിന്റെ ഔലിയാക്കൾ ഭൂമിയിൽ എവിടേക്ക് അന്ത്യ വിശ്രമം കൊള്ളുന്നു അവരൊക്കെ ഹദ്റാത്തുകളിലേക്ക് എത്തിക്കണേ. അവരൊക്കെ ദർജ വളർത്തണേ അല്ലാഹ്. അവരൊക്കെ ഹക്ക് ജാഹ് ബർക്കത്ത് കൊണ്ട് ഞങ്ങളുടെ ഹലാലായ ആവശ്യങ്ങൾ നീ നിറവേറ്റി തരണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ, കാരുണ്യത്തിൻ്റെ റബ്ബേ, ഞങ്ങളുടെ ഉപ്പ വല്യപ്പ വല്യമ്മ സഹോദരി സഹോദരങ്ങൾ തുടങ്ങി പലരും കബറിലുണ്ടല്ലോ. അവരെ കബറാത്തുകളിലേക്ക് ഞങ്ങൾ ചെല്ലിയതിൻ്റെ നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. അവർ വർഗീയായ ജീവൻ സ്വർഗീയമാക്കി കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ, കാരുണ്യത്തിൻ്റെ റബ്ബേ, ആദനെ അവർ ജീവിച്ച് മരണപ്പെട്ടു സകല മോമിനികൾ മോമിനാത്തുള്ള ഹദ്റാത്തുകളിലേക്ക് ഞങ്ങൾ ചൊല്ലി അതിൻ്റെ നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ, അവരൊക്കെ വർഗീയായ ജീവൻ സ്വർഗീയമാക്കണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ, ഞങ്ങൾക്ക് ഇങ്ങനെ ഇരിക്കാൻ ഈ ഞങ്ങളുടെ ആയുസ്, അല്ലാഹുവേ, ഞങ്ങളുടെ ആയുസ് ഇങ്ങനെ ഒരു സമയം നൽകിയവൻ നീയ. അത് നീ കബൂലാക്കണേ അല്ലാഹ്. എല്ലാ ന്യൂനതകളും മറന്ന് ഞങ്ങളെ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാഹ്. ഞങ്ങളുടെ പാവദോഷങ്ങളെ ഞങ്ങൾക്ക് നീ പുറത്തു തരണേ അല്ലാഹ്. ഞങ്ങളുടെ ജീവിതം വിശാലത നൽകണേ അല്ലാഹ്. ഇടുങ്ങിയ ജീവിതത്തെ നൽകണ്ട അല്ലാഹ്. ബുദ്ധിമുട്ടിക്കുന്ന പരീക്ഷണങ്ങൾക്ക് വിധേയരാക്കണ്ട അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ, നീ ഞങ്ങൾക്ക് ഹൈറും ബർക്കത്തും സദാ പ്രദാനം ചെയ്തുകൊണ്ടല്ല ഞങ്ങളുടെ പ്രയാസങ്ങൾ ദൂരീകരിച്ചുകൊണ്ടല്ല എല്ലാ ലോകമെമ്പാടുള്ള ജനതകളുടെ പ്രയാസങ്ങൾ ദൂരീകരിക്കണേ അല്ല. ലോകത്ത് സമാധാനം സന്തോഷം നൽകണേ അല്ല. അല്ലാ നിന്നെ മനസ്സിലാക്കാനും നിന്നിൽ ലയിക്കാനും ലോക ജനതക്ക് നീ തോഫീക്ക് നൽകണേ അല്ല. നമ്മുടെ മുത്ത് റസൂൽ അള്ളാഹിനെ മനസ്സിലാക്കാനും മുത്ത് റസൂൽ അള്ളാഹിനെ ചെരുകൾ പിൻപറ്റി ജീവിക്കാനും ലോക ജനതക്ക് നീ തോഫീക്ക് നൽകണേ അല്ല. അല്ലാഹുവേ, നിന്നിലാണ് എല്ലാം. നീ ഞങ്ങളുടെ സൃഷ്ടാവാണല്ല. ഞങ്ങൾ പാവികളാണല്ല. നീ എത്ര പരിശുദ്ധനാണല്ല. നീ ഞങ്ങളെ സ്വീകരിക്കണേ അല്ല. നീ ഞങ്ങളെ സ്വീകരിക്കണേ അല്ല. ദ്വാരം കബൂലാക്കണേ അല്ല. ദ്വാരം കബൂലാക്കണേ അല്ല. ഞങ്ങളെ നീതാറ്റിലാക്കണേ അല്ല. ഈമാൻ കാമിലാക്കണേ അല്ല. യഥാർത്ഥ മൊത്തക്കങ്ങളിൽ ഉൾപ്പെടുത്തണേ അല്ല. തക്വയുള്ളവരിൽ ഉൾപ്പെടുത്തണേ അല്ല. ആക്കിപത്ത് നന്നായുള്ള മരണം നൽകണേ അല്ല. ആക്കിപത്ത് നന്നായുള്ള മരണം നൽകണേ അല്ല. ഞങ്ങളുടെ മാതാപിതാക്കൾ ഒറ്റവരോട് അവലിയാക്കൾ മഹാന്മാരോടുകൂടെ മുത്തറസുള്ളാന്റെ ചാരത്ത് ജന്നാത്തുൽ ഫിർദൗസിൽ നിങ്ങൾ നീ എത്തിക്കണേ അല്ല. നിന്റെ ലിഖാനെ കണ്ട് സന്തോഷിക്കാൻ ഞങ്ങൾക്ക് നീ ഭാഗ്യം നൽകണേ അല്ല. ഷാജാദറത്തിന്റെ മക്കൾ ആരെയും നീ വെറുതെ ആക്കല്ലേ അല്ല. ഷാജാദറത്തിന്റെ മജ്ലിസിൽ ചേരുന്ന എല്ലാവർക്കും നീ ഹിദായത്ത് നൽകണേ അല്ല. അല്ലാഹുവേ, നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ല. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخل الجنة والأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد يا رب.